في طريقتين مهمين لقياس ضغط الدم. أول طريقة وهي البلباتوري ميثود. البلباتوري ميثود وهي الطريقة الحسية وتستخدم لقياس ضغط الدم الانقباضي فقط. وفي الطريقة دي بنعتمد على جهاز الضغط والإحساس بالنبض فقط اللي هو الراديال بالس دون الحاجة لسماعة الطبيب. بنيجي نقيس بالراديال بالس كده، بنقيس بالراديال بالثلاث صوابع دول، الراديال بالس بنحسه، وبعد كده بنسمع بالسماعة الضغط الانقباضي فقط. تاني طريقة وهي الأوسكالتاتوري ميثود اللي هي طريقة القياس بالسماعة، والطريقة السماعية دي بتستخدم لقياس ضغط الدم الانقباضي والانبساطي، وبنعتمد فيها على جهاز ضغط الدم والسماعة.